الحمد لله على قضائه وقدره. حديث الناس في هذه الأيام عن فيروس كورونا، والمؤمن يربط هذه الابتلاءات بقضاء الله سبحانه وتعالى وقدره وقدرته. يقول الله تبارك وتعالى: ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ويقول سبحانه وتعالى: ولله ملك السماوات والأرض. إذن الخالق لما في هذا الكون من المجرة إلى الذرة هو الله سبحانه وتعالى، والمدبر لها هو الله سبحانه وتعالى، والمالك لها هو الله تبارك وتعالى. فالله هو الخالق والمدبر والمالك لهذا الكون، ولا يحصل شيء إلا بقضائه وقدره. والمطلوب منا فعل الأسباب الشرعية، التوبة إلى الله سبحانه وتعالى والإنابة من الجميع وعلى كافة المستويات. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الأمر الآخر الأخذ بالاحترازات الوقائية التي تنشرها وزارة الصحة وغيرها من الجهات الموثوقة. ولنعلم أن الله سبحانه وتعالى ما أنزل شيئا إلا وهو خير للناس، ولو رآه الناس شرا، لأن الله سبحانه وتعالى لا يقدر إلا خيرا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع عنا وعن الأمة البلاء، إنه ولي ذلك والقادر عليه.